رجعت لك بمراجعة لكيبورد الكي 530. كيبورد الكي 530 هو كيبورد من شركة ريد دراجون، بيجي بتايب سي، كابل تايب سي تقدر تشيله وتركبه، وبيجي ب3000 ملي امبير، بيشتغل بالبلوتوث. الكيبورد انا جربته في البلوتوث، بس هو طبعا مش نفس استجابة الوايرد، وطبعا عشان في فرق ان ده تايب سي وده بلوتوث. الكيبورد ده ما ينفعش للناس صناع المحتوى ولا بيشتغلوا في ادوبي وفيلمرا او في بريمير. ليه؟ الكيبورد ده متشال منه الافات ومتشال منه الارقام اللي هي النمباد اللي على اليمين، اللي هو بنسبة 60%، ومتشال منه الارز. فممكن تواجه مشاكل في الشورت كاتس وفي الحاجات دي، فدي هتبقى مشاكل صعبة اوي بالنسبة لك، والارز عشان هتحتاجهم كتير اوي في الحاجات دي. فانا مني ليك شوف لك حاجة تي كي ال او فل، عشان طبعا بس ما انصحش بالفول قوي، عشان هو فرق النمباد، والنمباد ما بتنفعش كتير قوي غير في الكالكوليتر. ما دام الكيبورد ده ما ينفعش لصناع المحتوى ولا اللي بيستخدموا ادوبي ولا اي حاجه من دي، طب الكيبورد ده ينفع لمين؟ الكيبورد ينفع للجيمر او للستريمر اللي بيحب يميل الكيبورد، وما واجهتنيش الصراحه اي مشاكل لما جيت اميله بسبب صغره جدا جدا جدا. فالمنافس الاول ليه هو الهايبر اكس الوي اوريجين، والكيبورد ده تي كي ال من شركه هايبر اكس، برضو ادريسبل ار جي بي. فاحنا بنواجه الاتنين قدام بعض، فمين الاحسن؟ طبعا انا هقولك ان الاحسن بكل يعني مصداقيه ان الهايبر اكس احسن، مش عشان الحجم ولا عشان اي حاجه، هو احسن كضمان وككل صراحه كخامات وكل حاجه. عشان هنا واجهتني بعض الخامات في كيبورد الكي 530 واجهتني فيه مشكله، الا وهي يا صديقي الفاضل ان الكي كاب اللي هو الزرار شخصيا، مش الدوسه مش السويتش يعني، واجهتني مشاكل فيها انها اتوسعت، يعني وسعت كده. فبقى لما بتيجي تدوس عليه بيدوس لك على الام والان والفي والسي، بيدوس لك على حاجات كتير قوي، فلما بتيجي تدوس عليه بينزل بصعوبه وما بيطلعش اصلا. فدي هتبقى مشكله كبيره ليك قوي لو انت جيمر. لكن حرفيا شكل الكيبورد حلو جدا جدا جدا، وكمان في خاصيه جميله جدا فيه، الا وهي ان السويتشات بتاعته تقدر تغيرها بكل سهوله، وبيجي معاه سويتشات فعليا، بيجي معاه بلو وريد وبلاك وبراون، وتقدر تغيرهم لاي حاجه انت عايزها. هي 1000 جنيه، هل اشتريه ولا اشتري الريد دراجون كي 552 البراون الفول ادريسبل ار جي بي؟ الفول ادريسبل ار جي بي هيبقى احسن لك عشان تي كي ال، وفي الحلقه اللي فاتت اللي انا كتبت العبها زي ريمبو 6 سيجي وورزون وكل الالعاب دي، صراحه ما واجهتنيش مشاكل فيه. فيعني ككلام بقى دقيق 100%، والله الكيبورد حلو جدا جدا جدا، بس فئته السعرية عالية. انا اشتريته لما كان ب900، وده فئة سعرية جميلة، لكن 1200 الصراحة يعني، فرق 300 جنيه على الهايبر اكس 60%، و100 جنيه على الهايبر اكس الوي اوريجين. وما تجيش تقارن ريد دراجون بهايبر اكس عشان في فرق شاسع، وعن تجربة هايبر اكس هما من افضل الشركات اللي انا اتعاملت معاها الصراحة. ودي كده كان مراجعة الكيبورد الكي 530. يا ريت لو عجبتك متنساش تدوس لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.